بعد 4 سنوات عاد ليكشف ويفسر الحقائق. عاد ليزيد الأمور تعقيدا ويكثر التساؤلات. أصدقائي المتابعين، سنذهب اليوم في رحلة مع الجزء الثاني من هجوم العمالقة. ظهر الجزء الأول من هجوم العمالقة سنة 2013، ثم ظهر الجزء الثاني بعده ب4 سنوات، الأمر الذي اضطر الكثيرين للذهاب إلى المانجا لمعرفة تكملة القصة. أعطى الجزء الثاني من هجوم العمالقة الكثير من التفسيرات، وأجاب عن الكثير من التساؤلات، ولكن مع كل تفسير أسئلة أخرى تطرح. وهنا أصدقائي قوة هجوم العمالقة، حيث يعطيك جرعة من التساؤلات والتعقيدات، ثم يعطيك جرعة من التفسير، ولكن وراء كل تفسير تخلق تعقيدات أخرى. وهنا أصدقائي المراد من الحكاية، فوراء كل عقدة 1000 حل، ووراء كل حل 1000 عقدة. أصدقاء المتابعين، لن نعيد ما تحدثنا عنه في الجزء الأول، بل سندخل مباشرة في صلب الموضوع، كما دخل الجزء الثاني مباشرة في القصة التي استكملت من حيث توقف الجزء الأول، وذلك بسقوط جزء من الجدار لينكشف عن عملاق هائل، ويطرح سؤال دام ل4 سنوات: ماذا يفعل عملاق داخل الجدار؟ وهل كل الأسوار مصنوعة من العمالقة؟ القصة في هذا الجزء أصدقائي أصبحت مبنية على الحوارات والنقاش بين الشخصيات، على عكس الجزء الأول الذي كان مبنيا على الحماس وتسارع الأحداث. أصبح نسق الأحداث في هذا الجزء بطيئا، وذلك لم يؤثر في الأنمي، وإنما أعطاه روحا أخرى، وأعطانا نحن مبادئ الشخصيات، طرق تفكيرهم وفلسفتهم في الحياة، وذلك عن طريق الحوارات العميقة والفلسفية بينها. ولكن بطء الأحداث لم يمنع القتالات الحماسية. الفكرة أصدقائي لم تختلف كثيرا عن الجزء الأول، والأفكار الفلسفية لا تزال تسيطر على الأنمي، كالحرب، القتل، الأنانية والسياسة الفاسدة، الشجاعة والصداقة والانتقام. كل هذه الأفكار يا أصدقائي عرضت علينا بطريقة جميلة جدا، وصلت إلى قلوبنا دون شعورنا بالملل أو الحشو في الأحداث. الشخصيات، شهدت أغلب الشخصيات تطورات جميلة، وهي موجودة بشكل متناسق مع القصة. شخصية واحدة فقط أصدقائي لم تشهد تطورا، ألا وهي الشخصية الرئيسية إيرين ييغر. فرغم الجحيم الذي عاشه والأحداث التي مر بها وتعرفه على حقيقته، إلا أنه لم ينضج ولم يتعلم شيئا، ما زال يصرخ بكل صبيانية في كل مكان. وهذا أصدقائي لن يفهم في هذا الجزء ولا حتى في الجزء الرابع. ستتغير شخصية إيرين في الجزء الرابع بشكل كبير جدا، وهذا ذكاء أصدقائي من المؤلف، فهو جعل الشخصية الرئيسية مكروهة بين قوسين لصبيانيتها، ليفاجئ بها الجميع في الجزء الرابع. من أهم الشخصيات التي شهدت تطورات جميلة في هذا الجزء شخصية القائد إيروين سميث، فهو يتسم بالقوة، الحكمة، الفلسفة والدهاء. والقائد هانجي التي سنكتشف في هذا الجزء هوسها بالعلم والتجارب. وشخصية آرمين أيضا، الشخصية الأضعف في الجزء الأول، والتي شهدت تطورا جميلا جدا في هذا الجزء، والتي عوضت عن ضعفها بذكائها وحنكتها. أغلب الشخصيات يا أصدقائي شهدت تطورات كل حسب فلسفته في الحياة. الرسومات في هذا الجزء كما في الجزء الأول مبنية بحرفية جميلة جدا، وقد ركز الرسامون والمحركون على المشاهد القتالية التي تتضمن حركات معقدة، وخاصة تحركات ميكاسا وقتالها. أصدقاء المتابعين، كان هذا الجزء من هجوم العمالقة جرعة من الحوارات والنقاشات الفلسفية العميقة التي توضح الكثير
وجرعة أيضا من الحماس والتشويق. إلى اللقاء.